الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الذي أرسل حين شاء الكفر في البلدان الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه طال مع القمران وتعاقب الملوان الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه عوام